ازيك يا مؤمن؟ استنى، عامل ايه؟ الحمد لله. فين جابر بيه؟ هناك عند الفرع، تعالى نروح. تعالى نروح له، يلا نروح له. انت عامل ايه؟ انت وحشني. الحمد لله. انت كويس؟ انت عارف هو فين ولا لا؟ عند الفرع ده. عند الفلع ده؟ ماشي يلا. فين؟ اهو. فين؟ اهو جابر. فين؟ اهو. فين؟ اهو. يا جابر بيه! جابر. يا جابر بيه! يا جابر بيه! وحشنا يا جابر بيه! عامل ايه؟ تعال نروح هناك، تعال. تعال نروح هناك. عامل ايه يا جابر بيه؟ الحمد لله. وحشني يا جابر بيه. انت وحش. انت بتعمل ايه يا جابر بيه؟ انا خلق اغاني. اغني لك انا؟ اغني لك انا؟ الحب كله. طب اديني فرصه طيب. انت بتدي انتظار ليه؟ يا جابر بيه اصبر. يا سلطان تعالوا قالوا. جابر بيه ارجوك مش عايزين شقاوه، ماشي؟ حاضر هجيب لك اللي انت عايزه بس مش عايزين شقاوه، ماشي؟ خد يا مؤمن. هنبقى مؤدبين يا مؤمن، ماشي؟ ماشي، شكرا ليك حبيبي. حاضر حاضر. يلا. لا جابر بيه لو سمحت. جابر بيه. ومؤمن بيه كمان رجل اعمال. انت هتدلعهم؟ يا سلام عليك. لا خد. انا عايز الفطوطه دي. فتوتة ايه؟ بصوا كل واحد هيختار حاجتين. لا ماشي. استنى خد. انا مختار. السكوتر دي حلوه مناسبه ليهم؟ طيب كل واحد فيكو يختار له سكوتر من السكوترات دي. يلا. انت اخترت ايه؟ كابتن امريكا؟ ماشي. قلت لي جابر بيه؟ جابر بيه لو سمحت. هتعرف ولا لا؟ اجري يلا. عملت حادثه كده، يلا نرجع بقى. خلاص ده بتاعك انت. يا ولا جامد. ايه الحلاوه دي؟ ده هياخده مؤمن. خلاص تمام. انت تاخد عربيه. ايه ده عربيه؟ ماشي يلا. انا موافق. حبيبي تسلموا لي. اتفضل حبيبي، الله يبارك لك، شكرا جزيلا. انا بحبك كتير. حبيبي ابص وانا بص. حبيبي ربنا يرزقك. جابر بيه، انا سمعت ان انت كنت بتدور عليا، كنت بتسأل عليا. عاوز ايه؟ تعالى بقى نروح مشوار. حاضر يا جابر بيه، يلا بينا. جابر بيه يو اندرستاند، ما نعملش شقاوه. اوكي اوكي يلا بينا. انت منسجم كده ليه؟ المايه سخنه؟ ماشي. يا كابتن مؤمن ايه؟ عامل ايه؟ الحمد لله. كويس؟ يا جابر بيه، ده انت بقيت جابر بيه بحقه وحقيقي. ده انتم سليمين. ايه الحلاوه دي؟ ايه العسل ده؟ حلوه؟ بتعمل استشوار كمان؟ يا ولا جامد. ايه الجمال ده؟ ايه ده؟ العب يا سمك. ايه ده؟ ده ايه الحاجات الحلوه دي؟ بقت عسوله يا جابر بيه. قلنا اللي يعمل لنا حاجه حلوه نقول له ايه؟ شكرا يا عم. نقول له ايه؟ شكرا يا عم. طيب برنس. جابر بيه، ايه؟ انت بتلعب ايه؟ ايه ده؟ بص في عصفورات هنا يا جابر بيه، بص عصفورات هنا. تعالوا بقى نشوف هننقي ايه وهنجيب ايه. انت اسمك جابر؟ لا جابر حف. جابر بيه. ايه؟ اسمك ايه؟ كفت بيه. ايوه جابر بيه، ايوه كده. ناديله تقولي له جابر بيه. ده يبقى كبير عليه. طيب ناخد حاجه كده ايه؟ يلا يا جابر بيه هنلبس، يلا. فين البروفا؟ يلا يا جابر بيه، ايوه يا جابر بيه، ده انت بقيت بيه بجد. استنى، ايه الحلاوه دي يا جابر بيه؟ ايه؟ ابوه. ايه العسل ده يا مؤمن بيه؟ ايه الجمال والحلاوه دي؟ لا ده انت عسل. بصوا جابر بيه بقى امور ازاي كمان. هنا سأسكت قليلا. بتاعتك انت، يلا. خد امتحان. الله يا جابر، حلوه العربيه. افتحها لك؟ ماشي. دي بتاعت اختهم، ماشي؟ اهي. ايوه يا جابر يا جميل. لا والله ولا اي تعب. يلا عاوزين حاجه؟ مع السلامه. خش يا جابر بيه حبيبي. عاوز حاجه؟ يلا مع السلامه.